سلام نملع علم دحنا دقني خاتكم دقنو أنا تصبقني يهو قاع بسلام تجانا دقني لما أنتي فيليب ذا من قد يمسين يهو حدا حتى بزحي نتحطط قنينا لتحطو سوق من السيمس يدقني هاي لو لتحطو كيبي منيو لو لحطو إنا دقني بتعمي صبق حطو يو سوشيال ميديا كاول جميرو زحتزي إن حطط كيس صنيحة نتحطط كيس صنيحة نا كيبي منيو اللي حطو لما أنتي مرسكن هنا مالتي دقني قديما جن انقع بدقامي لوزو جزازي جزا سحق جزا تجارون إتراويانن جزا تمرتي من يوتيوب انقع بدحان مساقم دقنو كيبي منيو اللي حطو كيبي مالت قدامي نجر أنا إياه كاو كيبي لا سوشيال ميديا لا تقولو مجمريا قدمي لا تيك توك مجمري تواصل ينيرة أو أرت عالم ينيرة مجمريا دايركتينج كليبات شرح نيرة التوصلوا موسيقى تاتون قد ميزة ما يسري حياة مالتي دكنو أو دا درست عالم دنيرة إيه كم أون أو ما أدي ودر تواصله رمي خلت عملت مالتيو تواديرة تشليمة نيرة مالتيو بدحريو كافتو أرتوس إلنا وزينا أي بحالي جن لافتو سوشيال ميديا لا تقولوا لا تيك توك أتيه مالتيو أو تيك توك زاوير مسجد أو الحسر أوان وزي تاوي خوينا صبوق تقبلنا أغنيو سرحيلة صبوق درجة تشجع جيرة مالتيو كاو تيك توك أو نهلنا لا فيسبوك أتينا مالتيو فيسبوك لا حريف تقبلنا غنيو بدحريو قصيلنا لا يوتيوب أتينا مالتيو زغ ساعات مرال صاورنا مرال أو لا يوتيوب أتينا مالتي دكنو أو يوتيوب مزعتنا لا مزاحهم تجاني مالتي دكني بدحريو تأيي تردي مسيلكم حدا نجر أو تيك توك لولو أودينسنا أو فيسبوك لولو أودينسنا أو يوتيوب لولو أودينس بتعمي لي جانم خان سماي مريتي مخان مالتي سلزي لوية لما أنتي مستطيعكيو بعلي مزاحهم كفالتكم لما تأكل من قدي مالتي كيبي مس أو يوتيوب للو تختلتي وإذا معي مس أو يوتيوب للو بيتسوي كفالة سأل دلوه مالتي نا يوتيوب بزحنا جريل دلي قمنا جريل دلي إذا فلتي أنا دكنو أبوش تلا بزحت لصحفكم لين يوم نا بتعمي صورتي هاولي ناولكو حزلا لا يوتيوب مصا كله من قدي جانا أي خزي الجمر له كنا دكنو أو يوتيوب تايتا همدان لني تاي كاستاغل همدان لني بمن تاي خيزة قصر همدان لني صحفوا لي خزل نايهم كومنت نايهم تاي البعد تمرتاوي لخوانا كومنت بدقامي صحفوا لي زي أكيبوا زي أستاغل زي أكبر راولني أنا لأخهم المحقواس ليتي قطري كسعرية مالتي دكني همتو أو تيك توك وناخالوت سوشيال ميديا ساعات لحقوسكو وصيتاوي لخونكو أو يوتيوب لا هم لغون أي تراتري إذا لكون جندك إنه نايهم حاجة سلالة حزون لو تفضلوا كلهم شير جور لهم تلينك سبسكرايب يجوروا أتيهم فيو يكل كوسخ لايك يجوروا كومنت يصحفوا كلهم مستي عزي على التري ولا لهم زو فيديو زي نتابع كائن لكم صحفوا لي كومنت مالتي نتابع كائن لكم صحفوا لي دكنا أنا لك برتعية بيوتيوب هم لحقوسكم أي تراتري دكناي بعل مل تسفائية من مين يوتيوب زي بقى لا أخمي خالي أخوني بيت سوي للهم بيت سوي مالتي دكناي زو فيديو زي بيوتيوب مستعوضكم دقيمة زو فيديو زراعي وستي إلك هم سرح رقتاني أي تراتر أبكر أوان مالتي دكنا سلازي بتعمي حقوس يوتيوب مجماري بتعمي كامت العلي حقوسية بزي يوتيوب زلعو تام لخون أي تراتري إزي لخونا أنا عود لخون قد نايخهم حاجة زياد ليني تايو شير مقاري تايو لايك مقاري تايو كومنت مصحفي تايو سبسكرايب مقاري مالتي دكنا نا صنحو حانتيا صنحو سبسكرايب دكني سبسكرايب قول لي دحر سبسكرايب انا لا حريف لغون فيديوهات حيزخ مسيه ايطراطر باي كيطراطر يخم من مينو وديات وازنيا يخوني من مينو ديري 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 من مينو وي سمار وعدي سوري نا دكني بتعمي الفوتيكم بتعمي لهوركم بتعمي ليله مسجنكم شكا خزم ساي مصنحكم مالتي زو فيديو زي بزحات بالكغنيو شير سبسكرايب مانو شير غورلو سبسكرايب لذا قاورو سيتسقو يريا سبسكرايب شير غورو ولا بزحاتنا
ካብ ናጋ ጀሚረ ገስት ምምፃእ ጀሚርና የና ካብኡ ታይ ትጉል ሙሲልኩም ብዙሓት ገስታት ሒዘን ምምፃእ ማለት እዩ ገስት ሒዘን ምምፃእ ጀሚርኛ ጋሻውሽ ማለት እዩ እከለ ይምፃልና ወልኒ ከምፆ እያ እከለ ጋሻ ይምፃልና ወልኒ ትደልይዎ ሰብ ማለት እዩ ትፈትይዎ ኣብ ሶሻል ሚድያ ዘሎ ክኾን ይኽእል እዩ ኣብ ደገ ክኾን ይኽእል ኣብ ኣርት ዘሎ ክኾን ይኽእል እዩ ትፈትይዎ ሰብ እከለ ሒዝካልና ምፃእ ወልኒ ኣነ ምስ መፅያው እዚ ሪኣክሽን ክንሰርሕ ኢና ማለት ይደቅነይ ብጣዕሚ ልፈትየኩም ብጣዕሚ የኽብረኩም ማለት እዩ ምሳይ ስለ ዝፀናሕኩም ሽካዕ ከዚ ቴንክ ዩ ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ኣብሽሩ